السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبطال الصف الثالث الإعدادي. أهلا بيك يا بطل في الفيديو رقم 2 من المراجعة النهائية. وزي ما اتفقنا مع بعض مراجعة النهائية هتكون 10 فيديوهات على 10 أيام، بداية من يوم 10 لحد يوم 20 هيكون المنهج كله بإذن الله عز وجل في جيبك إذا وفقنا الله عز وجل لذلك. والنهاردة معادنا يا صديقي مع يونت 2 الجرامر اللي كان قاعدة اف. وببساطة شديدة كده قاعدة اف دي أو كلمة اف دي لازم بيكون معاها 2 جملة. يعني إيه يا مستر عبد الرحمن؟ يعني أنا بقول لك لو في جملة عندي بيكون اسمها جملة الشرط وجملة بيكون اسمها جواب الشرط. يعني أنا لو قلت لك مثلا جملة الشرط من غير جملة جواب الشرط الكلام هيبقى ناقص. يعني مثلا لو قلت لك لو حليت وكملت الفيديو ده للآخر قمت ساكت، ايه ده؟ ايه الهبل ده؟ ايوه كلكم مستنيين تشوفوا مستر عبد الرحمن هيقول ايه. عشان كده بنقول جمله الشرط وجمله جواب الشرط. والنهارده يا بطل احنا بنتكلم عن قاعده اف الثالثه. بنتكلم عن قاعده اف ايه يا مستر عبد الرحمن؟ قاعده اف الثالثه. وقاعده اف الثالثه يا صديقي العزيز بتتكلم عن عكس ما تم في الواقع. بتتكلم عن ايه؟ اتقل كده وركز مع مستر عبد الرحمن. الفيديو ده ان شاء الله يبقى 15 دقيقة 20 دقيقة، لكن يبقى فيه الشفاء بإذن الله عز وجل. عكس ما تم في الواقع. يعني انا مثلا بقول ايه؟ انا مثلا بقول هو ما ذاكرش كويس، هو ما ذاكرش كويس فهو سقط مثلا في الاختبار، بعد الشر عليكم طبعا. فقاعدة اف هنا بتاعة النهاردة اللي هي اسمها قاعدة اف الثالثة هنتكلم عن اللي حصل ده بس بالعكس. فهقول لو كان ذاكر كويس كان زمان وعدى فين؟ كان زمان ونجح فين؟ في الاختبار. لكن الحقيقة بتقول ايه؟ الحقيقة بتقول والله العظيم هو ولا هو ذاكر ولا انه نجح. طب كيف بيكون شكلها؟ يلا بينا بطل. اول حاجه الجمله الاولى في قاعده اف بتكون ايه يا مستر عبد الرحمن؟ اف الثالثه قال لك بتكون عباره عن past perfect. بتكون عباره عن ايه يا مستر عبد الرحمن؟ عن past perfect. يعني ايه past perfect يا مستر عبد الرحمن؟ يعني had والفعل في التصريف الثالث اللي هو الباست participle. طيب يا مستر عبد الرحمن افرض مثلا يعني انا عايز الباست بيرفكت بس منفي. هقول لك عيب بقى يا واد، عيب بقى، ده انت كبير بقى. احنا لما بنيجي ننفي في اللغه الانجليزيه بنعمل ايه؟ بنشوف الفعل المساعد فين وبنحط له كلمه not. فالباست بيرفكت عباره عن had والفعل في التصريف التالي او hadn't والفعل في التصريف الفعل في التصريف الثالث. اوكي. طب الناحيه الثانيه بقى مستر عبد الرحمن، الناحيه الثانيه يا مستر عبد الرحمن بيكون عندي كلمه اسمها would have، وبرده كالعاده يا مستر عندي برضو الفعل في التصريف الثالث. سبحان الله، يعني الحالة دي اسمها حالة اف الثالثة. وفي الجملة الأولى عندنا الفعل في التصريف الثالث، وفي الجملة الثانية عندنا الفعل في التصريف الثالث، فهي ثالثة متلتة في كل حاجة. اديني مثال يا مستر عبد الرحمن. أقول لك if he had studied. أهو بص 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 يا روح قلبي بقى ركز. if أدي الفاعل وادي هاد وادي الفعل في التصريف الثالث، جمله كامله متكامله اهي. if he had studied hard، والله لو كان ذاكر كويس. بص الجمله الثانيه عشان انا بعرفك يعني ايه جمله متكامله. هقول مثلا he would اهو have. ايوه يا مستر عبد الرحمن. اقول passed اهو the exam. يعني ايه؟ بص بقى الجمله if he had studied hard كأني بقول لك لو كان ذاكر كويس ماله كان هيعدي في الايه؟ الاختبار. يبقى الجمله الاولى ايه يا مستر عبد الرحمن؟ الجمله الاولى عباره عن past perfect. والجمله الثانيه ايه يا مستر عبد الرحمن؟ would have والفعل فيه التصريف الثالث. طب ازاي احل سؤال اللي تشوز مع القاعده دي؟ ايه يا مستر انت كده خلصت؟ انا عندي جملتين، لو الاولى had والباست participle يبقى الثانيه would have والباست participle. طب لو هو جاب لي دي would have والباست participle وبيسالني احط ايه هنا؟ يا خلاصي ايوه اهو، هي الدنيا سهله وجميله ولذيذه قوي قوي قوي، ما فيهاش حاجه اهو. من ده ومرندا الاثنين اخواتنا ما بيفرقوش بعض. هات تصريف ثالث
ثالث would have تصريف ثالث، والقاعده اسمها اصلا اف الثالثه. قشطه كده يا بطل؟ يلا بينا. بص يا سيدي، قال لك انا في سؤال اللي تشوز مع قاعده اف بعمل ايه؟ قول لي يلا بعمل ايه؟ هقول لك اها. بص يا سيدي، بتبص على الجمله المتجاوبه، يعني الباشا بيسالني على الجمله دي صح؟ ما بصش هنا خالص دلوقتي. اعمل ايه يا مستر عبد الرحمن؟ ابص على الجمله المتجاوبه، لقيت الجمله اللي متجاوبه فيها هاد والتصريف الثالث. انا بصمجي يا بيه، بصمجي. ايوه اهو انا بصمجي. اعمل ايه؟ ما دام هنا عندي هاد والفعل في التصريف الثالث، يبقى انا عايز الناحيه الثانيه would. ايوه سمعتك، عايز would have والفعل في التصريف الثالث. ادي فعل في تصريف ثالث، يبقى انا يا ترى اختار would ولا will ولا would have؟ لا، اختار would have على طول. طب بص يا سيدي، لو لقيته هو بقى بيسألني في الحتة دي، لا هي بيسألني في الحتة دي اهو، اعمل ايه؟ انا برضو بصمجي. بروح فين؟ بروح على الجملة المتجاوبة، لقيته بيقول لي would have best اهو would have. طالما would have وفعل في تصريف ثالث، يبقى انا عايز ايه هناك؟ ايه الكلام الماسخ دي؟ هتضحك عليا؟ اهو would have والفعل في التصريف الثالث، يبقى الناحيه الثانيه على طول had والفعل في التصريف الثالث. يعني have studied تنفع النقه ليه يا مستر؟ عشان have. طب had studied تنفع؟ ايوه ليه؟ عشان had. طب studied بس تنفع اللا ليه يا مستر؟ مفيش had ومفيش تصريف ثالث. قشطه كده صديقي؟ والله العظيم الدنيا لذيذه قوي. طب مستر عبد الرحمن، ازاي احل سؤال الريرايت مع قاعده اف الثالثه عشان انا في ثالثه اعدادي؟ بص يا قلبي، والله العظيم روقان. بص مستر عبد الرحمن قال ايه؟ قال قاعده اف الثالثه بتتكلم عن عكس ايدي، عكس ايدي، عكس ايدي، عكس. الله، ما خلاص بقى يا مستر، ما انا هقول لك ليه بتك عليها. عكس ما تم في الواقع. يعني انا عشان استخدم كلمه اف اهو لازم اتكلم عن العكس، لازم اتكلم عن الايه؟ عن العكس. فهو هنا بيقول لي ما ذاكرش، يبقى في قاعده اف هقول ذاكر. هنا بيقول لي سقط في الامتحان، هقول هنا لو ما كانش سقط في الامتحان مش هيسقط في الامتحان. فانا بقول لك عكس ما تم في الواقع. عايز تستخدم كلمه اف هتعكس الحقيقه. فالحقيقه يا صديقي العزيز اننا نقول انه لم يذاكر لذلك رسب في الامتحان. فانا اقوم قايل ايه؟ ما هو لو كان ذاكر ما كانش سقط. الله، طب يا مستر ده هنا المذاكره منفيه وهنا مثبته. ايوه، ما انت بتعكس بقى، اعكس يا. عارفين القاعده بتاعت اثبت المنفي وانفي المثبت اللي لخبطتك دي؟ ما هي الفهمان بيريح، لازم تبقى فهمان كده اهو. فانا عايز اقول ايه يا مستر ابدو؟ عايز اقول ايه؟ اروح قلب المستر. اولا بيقول لي استخدم اف، اقوم مفكر نفسي بالقاعده. انا كده عايز هاد وفعل في تصريف ثالث، وعايز would have ايوه وفعل في تصريف ثالث. بفكر نفسي، بس انا شاطر، ما يقعش الا الشاطر. فكر نفسك، مخك هو اللي يسوقك في الاجابه. ايدك تسبق عقلك هتطبل لك، هتقول لك صح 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 وانت بتهبد. يلا بينا. فاقوم عامل ايه يا مستر عبده؟ اقوم جاي هنا، انا عندي هنا كلمه سو، يعني بعديها ايه؟ بعديها النتيجه. يبقى انا زي ما انا لما اشوف كلمه سو في الامتحان ما غيرش اي حاجه في الترتيب، ابدا باف وانزل. اعمل ايه؟ انا هنا بيقول لي هي، ادي هي didn't study كنسل شاورما، هحولها لهاد تمام، واستدي هتبقى تصريف ثالث. وابص على الجمله لقيتها منفيه، مش عايز نفي هنا. يبقى if he had studied hard، لو كان ذاكر كويس ايه اللي كان هيحصل؟ اقوم قايل هي. عايز ايه؟ عايز would have. شايف البصمجه حلوه هي احيانا، بس انت بصمجي فهمان مع مستر عبد الرحمن. اوكي، يبقى would have، وبعدين ابص للفيرب ده. الفيرب الفيرب بتاع احمد حلمي اهو، ادي الفيرب اهو نزله. فيلد احطها في التصريف الثالث، هتلاقيها هي الجلابيه. فيلد ذا اكزام. يا مستر انا كده صح؟ لا، ناقصني خطوه. هنا كان منفي فهنا اثبته، هنا كان مثبت هنا هنفي. اعمل ايه؟ يبقى would have المفروض تبقى wouldn't have. طب ليه يا مستر عبد الرحمن؟ ما تيجي تترجم كده معايا. انا بقول لك بتكلم على مين؟ على خالد. بقول لك الولد خالد ما ذاكرش كويس لذلك رسب للاسف في الاختبار. فانت هتقوم قايل لي ما هو لو كان ذاكر كويس، ولا هتقول لي لو ما كانش ذاكر كويس؟ لا، ما هو اصلا ما ذاكرش كويس. فانا اقول لو كان ذاكر كويس اللي كان هيحصل مستر عبده كان
هيسقط في الاختبار؟ لا طبعا. لو كان ذاكر كويس ما كانش هيسقط في الاختبار. قشطه كده؟ هتديني واحده كمان يا مستر؟ لا مش بديك حاجه. لا هديك يا سيدي. يلا يا سيدي يلا. هنا بيقول لي زي مس ذا باص. يعني ايه؟ يعني فوت الاتوبيس. ليه يا حبيبي فوتت الاتوبيس؟ قال لي علشان صحيت متاخر. فانا عايز اقول ايه في سؤال الرايت لما استخدم كلمه اف؟ افكر نفسي عشان انا بصمجي. افكر نفسي اهو بصمجي بس فهمان. انا ما دام هحط كلمه اف فالجمله الاولى اللي انا هحطها هنا هوت لازم تبقى هات تصريف ثالث، والجمله الثانيه لازم تبقى would have والفعل في التصريف الثالث مستر أبدو. طب هنا عندي كلمة بيكوز. مستر عبد الرحمن قال لو عندي كلمة سو ما بغيرش الترتيب، لكن لو عندي بيكوز بخلي اللي بعد بيكوز هو اللي بعد اف. طب ليه يا مستر عبد الرحمن؟ لان بيكوز بعدها السبب، وانا عشان استخدم اف هقول السبب قبل جواب السبب، يعني هقول الشرط قبل جواب الشرط. فانا هنا عايز اقول ايه؟ عايز اقول اها. يلا نعكس عكس الحقيقه. ايه اللي حصل في الحقيقه؟ الاتوبيس اتفوت والولد صحي متاخر. هستخدم كلمه اف هقوم قايل ايه؟ اها. لو عكس الحقيقه ايه؟ لو. ايوه يلا بينا خليك معايا. لو ما كانش صحي متاخر ما كانش هيفوت الاتوبيس. معايا؟ ايه معايا ولا مع الاسف؟ عايزك تصحى كده. فانا عايز اقول اف زي وبعدين يا بصمجي اهو انت خليك كده هاد. طب انا هقولها بالنفي ولا بالاثبات؟ لا هنا مثبته يبقى هنا منفيه، والفعل في التصريف الثالث بدل كلمه جوت اب حطه. وبعدين يا مستر عبد الرحمن روحوا الناحيه الثانيه بيقول لي زي هقوم حاطط كلمه زي، وبعدين انا بصمجي بس فهمان يبقى would have انا كده كده عايزها. طب هنا مثبته ولا منفيه؟ مثبته يبقى خليها wouldn't have وحط الفعل في التصريف الثالث. يبقى انت كده رايق؟ رايق يا مستر عبد الرحمن. سؤال الرايق بيتحل ازاي؟ بفكر نفسي بالقاعده زي الباشا. بفكر نفسي بالقاعده زي الباشا، وبعد ما افكر نفسي يا مستر عبد الرحمن بعمل ايه؟ ببدأ أبذل الجمل زي ما هي، وبعد كده قبل ما انتقل للسؤال اللي بعده أشوف لو فوق في إثبات تحت يبقى في نفي، لو فوق في نفي يبقى تحت في إثبات. ليه؟ عشان قاعدة إف التالتة بتتكلم عن عكس ما تم في الواقع. عكس عكس عكس. عشان انت ما ذاكرتش فانا هقول لك لو كنت ذاكرت. عشان انت فوتت الاتوبيس هقول لك لو ما كنتش فوتت الاتوبيس. عشان انت ما عملتش اللي عليك اقول لك ما انت لو كنت اللي عملت اللي عليك. هي دي قاعدة اف، عكس ما تم في الواقع. تمام يا صديقي العزيز؟ الدنيا لذيذة ورايقة وجميلة وحلوة قوي يا ابني اقسم بالله، بس انت محتاج تركز. ماشي كده يا بطل؟ يلا بينا يا مستر عبد الرحمن اخر واحدة عشان اشوف انت برنس ولا برنس. يلا بينا اهو. عندي واحد بيقول لي she didn't take an umbrella. ما خدتش الايه؟ ما خدتش الامبريلا معاها. she got wet اتبلت. فانا هستخدم قاعدة اف. فمبدئيا البلل هيبقى منفي، ومبدئيا اخدان الشمسية هيبقى مثبت. ليه؟ عشان انا عايز اقول لو. انا لو ايوه لو ايه؟ اكيد 100% هقول لو كانت اخدت الايه؟ لو كانت اخدت الامبريلا. طب هي اخدتها؟ لا. اللي كان هيحصل ما كانتش اتبلت. طب هي ايه؟ ده هي اتبلت بالفعل. عكس ما تم في الواقع. عكس ما تم في الواقع. يلا بينا. يبقى اقول اف ايه يا مستر؟ عندي كلمة سو ما بغيرش ترتيب يبقى اف شي. افكر نفسي هاد والفعل في التصريف الثالث يبقى هاد taken an umbrella. وبعدين she عايز يا مستر افكر نفسي would have والفعل في التصريف الثالث. اوكي طيب بس خلي بالك قبل ما تتغفل وتكمل وتقول انا برنس ما تنساش اول ما تكتب would have تبص فوق في هنا نفي لا، يبقى المفروض تبقى wouldn't have. المفروض تبقى ايه؟ wouldn't have. وتوتة خلصت الحدوتة في المراجعة الجميلة البسيطة وازاي تحل. استناني في فيديو الحل مع مستر عبد الرحمن على قاعدة اف. وما تنساش تدخل على المنصة وتشوف الفيديو بتاع يونت 1 في المراجعة النهائية وحل الأسئلة على يونت 1، وادي فيديو يونت 2 وتخش تشوف كمان المراجعة على يونت 2 يا بطل. وبإذن الله عز وجل مع مستر عبد الرحمن كل حاجة هتبقى في أمان
مستنيكم في فيديو الحل والأسئلة إن شاء الله عز وجل. مع السلامة.